السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا فورث برايمري؟ النهاردة ان شاء الله هنحل exercise lesson 2 concept 2. اوكي. النهاردة ان شاء الله نقرا بقى الأسئلة كده مع بعض. بس في بداية الفيديو بحب افكركم يا حبايبي كلكم ان انتوا تعملوا لنا لايك وشير، واللي مش مشترك في القناة يا ريت يشترك فيها ويعمل سبسكرايب، واي كومنتات انتوا عايزينها يا ريت تبعتوها لنا وتكتبوها لنا. نبدأ بقى ان شاء الله دلوقتي في الشرح بتاعنا. خلاص. اول حاجة هنا بيقول لي ايه؟ اول حاجة هنا بيقول لي in number 1 choose the correct answer. choose the correct answer. In both human and owls we find that the ability to see at night is في الهيومن والأولز البومة القدرة على الرؤية بالليل بتبقى ايه؟ هما الاتنين مع بعض بيبقوا ايه؟ similar يعني متشابهة، different يعني مختلفة، greater in human than owls يعني في الهيومن بتبقى أكتر من الأولز، يعني الهيومن بالليل بيشوف أكتر من الأولز، ولا number D better for human at night than during the day يعني الإنسان بيشوف بالليل أحسن من الصبح. فأنهي واحدة بقى هنختارها؟ طبعا هتبقى number number B. number B هما بيبقوا different. بيبقوا ايه؟ different. طيب تعالوا كده نشوف. question number 2. The senses upon which you depend to hold a small radio playing at low volume in a dark room are يعني هنا الحواس اللي انت بتستخدمها علشان تمسك راديو صغير شغال والصوت بتاعه واطي قوي، وده بيكون in the dark في الضلمة، في أوضة ضلمة مظلمة. ايه بقى الحواس اللي انت بتستخدمها علشان تقدر اللي انت تلاقي الراديو ده وتمسكه في ايدك والدنيا ضلمة في الأوضة؟ number A hearing and smell بتعتمد على حاسة السمع والشم. touch and taste بتعتمد على اللمس والطعم. C smell and taste. D hearing and touch. ها طبعا كلنا عارفين نحلها سهلة، يعني بنعتمد على الايه الhearing and touch، ان انا اسمع صوت الراديو كويس اوي اركز في صوته، وان انا اعتمد على حاسة اللمس ان انا المس الحاجة بتاعتي. طيب number 3. The brain as the control center of the nervous system can deal with what at the same time. هنا بيقول لي المخ بتاعنا خلاص يعتبر ان هو مركز التحكم في النيرفس سيستم في الجهاز العصبي. can deal with at the same time ممكن ان هو يتعامل مع في نفس الوقت. مخنا ده ممكن ان هو يتعامل ويعمل كنترول على في نفس الوقت. ممكن يعمل بقى number A 2 senses only يعني 2 من الحواس بتوعنا بس. B 3 senses only. C 4 senses only. D all the 5 senses. انا بستناكم كده تحلوا مع نفسكم علشان كل واحد يشوف هو فهم وهيقدر يقول الإجابة كويس بعد ما فهم وترجمنا السؤال وشرحنا الدرس ولا لأ. أيوة برافو. 5 senses يعني هيقدر يتعامل مع الحواس الخمسة كلهم، لأن احنا عندنا 5 senses. number 4. Some animals go out at night in their habitats too. بعض الانيمالز بيخرجوا بالليل خارج السكن بتاعهم علشان بقى؟ number A search for air
يبحثوا عن الهواء. search for predator إن هم يشوفوا حد ياكلهم. أوكي، predator يعني يشوفوا حيوان مفترس عدو ليهم يعني. number C search for a prey يبحثوا عن فريسة ياكلوها. number D sleep in the open air عشان يناموا في الهواء. طبعا كلنا عارفين ايه؟ ايوه بالظبط كده، شاطرين. number C ان هما يبحثوا عن اكل ياكلوه. مفيش حد هيخرج من بيته كده علشان ايه حاجة غير ان هو يبحث عن الاكل. number 5 animals that become active at night are called. الانيمالز اللي هما بيبقوا active at night يعني بيشتغلوا ويعيشوا حياتهم بالليل بيبقوا اسمهم ايه؟ number A dual animal ولا nocturnal animal ولا extinct animal endangered animals. طبعا اللي احنا خدناها هنا في الدرس بتاعنا في الحصة اللي فاتت كانت اسمها ايه؟ برافو عليكم. كلنا قلنا الإجابة. طب أقول أنا بقى. أيوة nocturnal animals دول الحيوانات اللي هم بيعيشوا في الظلام. number 6 some animals become active during the night due to the following reasons except that. يعني الانيمالز اللي بتبقى active بالليل نشيطة بتبقى عندها الأسباب ديت. هي بتبقى active بالليل علشان الأسباب دي. ما عدا إيه؟ except يعني ما عدا. number A the night is characterized by the cool weather. إن بالليل بيتميز بالجو بيبقى ساقع. أوكي. number B the night is a good time for relaxation and rest. لأن بالليل بيبقى وقت كويس إن هما يرتاحوا ويناموا فيه. number C the night is quiet so that they can hear praise. إن النايت بيبقى بالليل كده بتبقى الدنيا هص كده وبيقدروا إن هما يسمعوا الفريسة بتاعتهم ويهجموا عليها وياكلها. بيبقى سهل إن هما يعملوا hearing للبريز. number D the night is a time when praise are available. إن بالليل ده بعض البريز الفرائس يعني بتبقى موجودة فسهل إن الأنيمالز يصطادها. تفتكروا أنهي ريزون من ده؟ أوكي ما خدناهوش في الدرس. ما قلناش إن الأنيمالز اللي هي الأكتيف أنيمالز دي بتخرج بالليل عشانه. أيوة طبعا نمبر بي مفيش أنيمالز هيبقى أكتيف بالليل عشان بالليل ريست. إزاي هيبقى أكتيف وريست في نفس الوقت؟ طيب number 7 a snake has the ability to catch prey at night because. الثعبان بيبقى عنده قدرة إن هو يصطاد الفرايس بتاعته بالليل. ليه بقى؟ number A it can smell them. بيقدر إن هو يشمهم. number B it can hear their heartbeats. بيقدر يسمع ضربات قلبهم. it can see them clearly at night. بيقدر يشوفهم بالليل كويس. D it can sense the heat of their warm body. بيقدر يحس بالحرارة الخارجة من جسمهم. طبعا زي ما شرحنا في الليسون بتاعنا في الفيديو اللي فات ان هو كان ايه؟ ايوه number D it can sense the heat of their warm bodies. ان هو بيقدر يحس بالحرارة الخارجة من الأجسام اللي قدامه فيهجم عليها. number 8 both bats and mosquitoes become active during night. Which of the following statements is correct? كل من الناموس والباتس بيبقوا active بالليل. ليه بقى؟ أي واحدة في الستيتمنت دي هي اللي هتبقى الإجابة الصح بتاعة السؤال. number A both can swim well عشان الاتنين بيعوموا كويس. B both can run fast. C bats preys on mosquitoes لأن الباتس بيتغذى على الموسكيتو بتبقى الفريسة بتاعته.
دي mosquitoes prey on bats، لأن الموسكيتوس خلاص بيبقى بيتغذى على الايه الباتس. الإجابة بتاعتي هتبقى number، أيوة number C، number C. أوكي، طيب تعالوا بقى نكمل بقية الدرس بتاعنا، بقية الأسئلة. Question number 9. Question number 9. If a rat was found at equal distance from an owl and a snake, and it made a quiet move at night, which of the following statement is correct؟ أنهي إجابة هتبقى صح؟ طب نفهم السؤال. هنا بيقولي لو عندي رات، أوكي، فار كده صغير على مسافة متساوية من سنيك وأول، يعني واقف على مسافات متساوية من السنيك والأول، وبيمشي بالليل بالراحة خالص. أنهي جملة من اللي هيجوا دلوقتي تعتبر الصح؟ Hey, number 8. The owl might reach it first if it sensed the rat's body heat. إن الأول هيوصل للرات الأول لأنه هو هيحس بالهيت الخارجة بالرات. Number B. The snake might reach it first if it heard the rat movement. السنيك هيوصل له الأول لو هو سمع الحركة بتاعته. Number C. Both of them might reach the rat at the same time because both have sharp eyesight. الاتنين هيوصلوا له في نفس الوقت لأن الاتنين عندهم حاسة بصر قوية. Number D. The owl might reach it first because owls have sharp eyesight and hearing. الأول هو اللي هيوصله الأول وهو عنده حاسة بصر كويسة جدا وحاسة سمع كويسة جدا. طيب أنهي واحدة فيهم هتبقى صح؟ أنهي واحدة فيهم هتبقى صح؟ نقرأ تاني كده بالراحة ونشوف. ها، أيوة بالظبط number D. number D ليه بقى؟ لأن الأول بيبقى فعلا عنده حاسة السمع والبصر قوية جدا، وبالنسبة بالنسبة لهم هو واقف على مسافات متساوية، يبقى هو اللي هيحس بيه ويسمعه الإيه؟ الأول قبل السنيك. Number 10. A snake can sense warm bodies of prey at night using. السنيك بيقدر إن هو يحس بالبريز بتاعته بالليل باستخدام إيه بقى؟ Number A. all of its body، جسمه كله. Number B. a special part of its tail، جزء من الديل بتاعه. Number C. a special part of its face، جزء من الوجه بتاعه. D. a special part of its back، جزء من الظهر بتاعه. طبعا احنا كنا شرحناها في الليسون، كنا قلنا ايه بقى؟ ايوه ولادي الشاطرين الحلوين اللي بيجاوبوا هتبقى number yes number C. برافو. اوكي، ان احنا شرحناها في الدرس. Number 11. Bats rely on what to locate their prey in the dark. الباتس بيعتمد على ايه علشان يسمع او علشان ان هو يحدد البريز بتاعته في الدارك؟ Number A. echolocation only، يعتمد على صدى الصوت بس. Number B. their sharp hearing only، بيعتمد على حاسة السمع only. Number C. their sharp eyesight and taste، بيعتمد على حاسة التذوق والنظر. Number D. echolocation and their sharp hearing، بيعتمد على صدى الصوت اللي بيرجع له والسمع الحاد بتاعه. طبعا أنا عارفة إن كلكم جاوبتوها. Number yes D. Number D. طيب تعالوا بعد كده اهو. Number 12. Flying bats don't hit different objects at night because they can what؟
الباتس لما بيطيروا بالليل ما بيخبطوش في أي حاجة خالص. ليه بقى؟ number A they can see them، هما شايفينهم. can touch them عشان هما بيلمسوا الحاجات دي. number C smell them. number D hear the echo reflected from them، إن هما بيسمعوا صدى الصوت بتاعهم فما بيغبطوش فيهم. أيوة هتبقى number بالظبط كده number 12. number 12 أوكي. طيب number 13 owls have all the following properties that give them greater ability to sense: distance, praise, making, low sound, except. بيقول لي هنا إن الأولز عندها كل البروبرتيز ديت أوكي علشان تقدر تحس بالمسافة ما بينها وما بين البريز اللي بتعمل أصوات قليلة except. ما عدا إيه بقى؟ number A large eyes. number B a bowl sharp face. number C a head that turns in all direction، يعني راسها بتتحرك في كل الاتجاهات، مش زينا كده يمين وشمال وفوق وتحت، لا ممكن تلف لورا كمان. number D weak sense of hearing. weak sense of hearing. طبعا هي عندها كل ده ما عدا ايه بقى؟ ايوه weak sense of hearing اللي عندها sharp hearing. طيب number 14. number 14 the owl's large eyes and bowl-shaped face considered as what adaptation. شكل الفيس بتاعها والعين الكبيرة بتاعتها ده يعتبر أنهي adaptation؟ اوعوا تكونوا نسيتوا التايبس بتاعت adaptation. only structure, only behavior, both structure and behavior, neither structure or behavior. طبعا قلنا بدل حاجة في تركيب الجسم تعتبر ايه؟ شاطرين حبايبي structure. طبعا احنا جاوبنا على أسئلة زي كده كتير فخلاص دي بقت سهلة بالنسبة لنا. طيب تعالوا بقى number 15. The nervous system of mammals consists of. الجهاز العصبي بتاع الثدييات بيتكون من ايه؟ number A the brain only. B the spinal cord only. C nerves and spinal cord only. number D the brain, spinal cord and nerves. هتبقى ايه number؟ yes number D. number D لأن احنا قلنا nervous system هيتكون من 3 parts. 3 parts. طيب تعالوا معايا كده نشوف number 16. The electrical impulses that transmit information from the surrounding environment through nerves are. المسج أو النبضات الكهربائية اللي بتنقل المعلومات من البيئة المحيطة ليا للأعصاب بتاعتي وعشان توصل لمين بقى بتروح لفين؟ number A in one direction only to the brain، بتمشي في اتجاه واحد بس عشان توصل للبرين. number B in one direction only from the brain، بتمشي في اتجاه واحد بس من البرين. number C in two opposite directions first from the brain and then back to it، يعني بتمشي في اتجاهين مختلفين، أول واحد جاي من البرين تاني واحد راجع للبرين. number D in two opposite directions first through the brain and then from it، بتمشي في اتجاهين مختلفين عكس بعض، يعني أول واحد بتوصل للبرين وبعد كده بتيجي من البرين. ها يا حبيبي تفتكروا أنهي واحدة فيهم هتبقى الأصح؟ أيوة number D، لأن أنا ما بيوصل لي أي حاجة من جسمي بتمشي جوه النيرفز لغاية ما تروح للبرين الأول،
يبقى لازم الأول إن هي reach to the brain first، توصل للبرين الأول وبعدين ترجع منه. أوكي، ترجع منه. كده إحنا خلصنا page 51 في المعاصر. تعالوا بقى نشوف page 52 بتقول إيه. page 52 number 17 both the spinal cord and nerves، كلا من الspinal cord والnerves بتبقى إيه؟ are located in the backbone، موجودة في الباكبون. B are located in small intestine، موجودة في الأمعاء الدقيقة. Number B are located in the number C transmit message from the brain to all parts of the body only، إن هي بتاخد المسج من البرين وتوصلها لبقية أجزاء الجسم بس. Number D transmit message from the brain to all parts of the body and vice versa، يعني بتاخد المسج من البرين لكل أجزاء الجسم وبعدين تعمل العكس. يعني إيه vice versa؟ يعني العكس، يعني تاخد من البادي وتودي للبرين. طبعا number 17 هتبقى دي. ليه؟ لأن هي بتمشي في two directions، في الاتجاهين، تاخد من البرين وتودي للبادي وبعدين تاخد من البادي وتودي للبرين. طيب number 18 all of the following are sensory organs except ده. كل اللي جاي دول يعتبر من الsensory organs. يعني ايه sensory organs؟ يعني الأعضاء الحسية، ما عدا مين؟ الeyes nose skin lungs. طبعا of course هتبقى مين؟ شاطرين lungs، مش محتاجة مننا أي حاجة، صح كده؟ طيب number 19 the nerves transmit information from and to the brain in the form of النيرفز بتنقل. النيرفز يعني هي الأعصاب، transmit يعني بتنقل المعلومات من وإلى المخ عن طريق إيه بقى، أو على شكل إيه؟ بتنقلها إزاي؟ بورق يعني مثلا، ولا بفويس نوت، ولا إيه بالظبط؟ تعالوا بقى كده نشوف هتنقلها إزاي. number A magnetic impulses، بتبقى عن طريق نبضات مغناطيسية. B electrical impulses، نبضات كهربية. number C light impulses، بتدي إشارة ضوئية يعني. number D sound impulses، بتدي إشارة صوتية. طبعا هتبقى number A. بسرعة كده. number B electrical impulses. دايما بنختار الحاجات اللي احنا أخدناها في اللسن. number 20 which of the following choices explain how the body reacts to the smell in the correct order؟ أي واحدة فيهم بتعتبر يعني التفاعل اللي بيحصل ما بين البادي والسراوندينج اللي حواليه. number A the brain the nose the nervous. B the nose the brain the nervous. number C the nervous the brain the nose. number D the nose the nervous the brain. يعني أنا ما بشم ريحة، أوكي smell يعني طبعا ريحة، يعني بتوصل ازاي ان انا اشمها؟ اول حاجة بتتعامل مع السميل هي مين؟ ما احنا لازم نفهم هي مين. النوز، صح؟ يبقى لازم ابدأ بالنوز، يبقى عندي اختيار بي او دي. طيب بعد النوز بيحصل ايه؟ لازم الاشارة بتاعت اللي انا شميت ريحة دي تتنقل. مين اللي بينقلها؟ النيرفز. يبقى لازم الاول النوز وبعد كده النيرفز. طيب النيرفز بتنقلها لمين؟ للبرين. برافو. يبقى أنهي إجابة عندي صح؟ يبقى number D. 21 the organ that processes the information collected through the sense of sight. هنا إيه هو الأورجن اللي مسؤول عن إن هو يجمع المعلومات الخاصة بالسايت؟ أوكي، يعني يديرها. processes يعني يديرها،
يبقى هو عامل كنترول عليها. Number A the spinal cord, B the nerves, C the brain, D eyes. طبعا اللي هيعمل كنترول هو المين كنترول سنتر اللي هو البرين، صح كده؟ طيب بعد كده عندي number 20. The correct order for a bat to locate a mosquito is. الترتيب الصح للبات علشان يشوف الموسكيتو مكانها فين، يحدد مكانها ايه هو. Number A the mosquito makes a sound that reaches the bat and then أيوة return to the mosquito. إن الموسكيتو هيعمل صوت والصوت ده يوصل للبات وبعد كده هيرجع للموسكيتو. طبعا wrong. The bat makes a sound that reaches a wall and then returns the mosquito. البات هيعمل صوت والصوت ده هيوصل لحيطة والحيطة دي هتخلي الصوت يرجع تاني للموسكيتو. طبعا wrong. Number C sound of birds reaches the mosquito and then returns to it. يعني الساوند هيجي من البيردز يروح للموسكيتو، من الموسكيتو يروح لمين؟ للبات أو غلط طبعا. Number D the bat makes sound that reaches the mosquito and then return to the bat. البات هيطلع صوت، الصوت ده هيوصل للموسكيتو يعني هيخبط فيها وبعد كده هيرجع تاني للبات. طبعا هي دي الإجابة الإيه؟ الصح. ده كده اللي بنسميه الإيكولوكيشن. أوكي؟ يبقى نمبر دي الإجابة الصح بتاعتي. طيب 23 If you wake up to smell of grilled chicken, the first part of your body to receive this smell is. يعني أنت دلوقتي بتشم ريحة فراخ مشوية. أوكي؟ يا ترى بقى أنهي عضو في جسمك هيبدأ إن هو يستقبل الريحة دي؟ طبعا هتبقى مين؟ أيوة طبعا كلنا عارفينها the sensory receptors in the ears ولا in mouth ولا in skin ولا in nose. طبعا in nose. نكمل. احنا دلوقتي في page 53. اوكي عندي هنا column A column B وعايزة أعمل match ما بينهم. number 1 bat. البات هختار الرقم كام؟ نقرأ كله. أوكي كل واحد كده يقرأ بسرعة ويبتدي يقول لي أي واحدة فيهم هتبقى خاصة بالبات. طيب أنا أقراهم كلهم كده ونترجمهم بعد كده نختار. number A it's from flying nocturnal animals that can hear the quiet movements of rats. إن هو يعتبر من الانيمالز الطائرة اللي يعني بتبقى active بالليل، وإن هو عنده حاسة السمع بتاعة الراتس movement اللي هو يعني يسمع الرات الفرين وهي ماشية بالراحة. number B it's from the nocturnal reptiles that can sense the body heat of rats. إن هو من الزواحف اللي بتبقى نشطة بالليل وعنده حاسة إن هو يحس بالحرارة الخارجة من الراتس. طيب number C it is non-flying mammal. هو مش بيطير ويعتبر من الثدييات. number D it is one of the flying nocturnal animals that sound reflected to it after hitting mosquitoes. هو يعتبر من الحيوانات الطائرة بالليل وبتشتغل بالليل، تبقى active يعني بالليل،
بحيث إن الساوند بيحصل له انعكاس ليه بعد ما بيخبط في الموسكيتوس. طبعا مين اللي بيتغذى على الموسكيتوس؟ يس، يبقى نمبر 1 البات هياخد دي. طيب نمبر 2 owls. هسيب لكم كده ثانيتين كده تختاروا الأولز، هتبقى أنهي واحدة فيهم. خلاص احنا خدنا دي هنعلم عليها عشان محدش ياخدها تاني. ايوه بالظبط كده، الأولز تبقى نمبر A. ليه بقى نمبر A؟ علشان ايوه هي اولا بتتغذى على الريتس، ممكن تاكل ريتس. ثانيا ان هي عندها حاسة السمع كويسة جدا. نمبر 3 هتبقى بالظبط كده ريبتايلز. اولا تبقى بي عشان السنيك ده من الريبتايلز. اوكي، كمان ان هو بي عنده حاسة الاحساس بالحرارة بتاعت مين؟ الاجسام اللي قدامه. طيب تعالوا بقى كده نشوف بعد كده ايه نمبر 2. نمبر 1 بيقول لي sensory receptors. طيب نقرا برضو كل التشويسز علشان كل واحد فيكم يختارها. Number A, it is the main control center in the animal body. إن هو مركز التحكم الرئيسي في جسم الحيوان. طبعا مين ده؟ البرين. يبقى number 3 هنكتب قدامها A. number 3 هنكتب قدامها A لأن احنا عرفناها دي سهلة جدا، واحط كده خط على 3 علشان أعرف اللي احنا أخدناه. طيب number B, they are electrical impulses that reach the brain. They are electrical impulses that reach the brain. احنا مش لاقيين لها حاجة دلوقتي. طيب نحسبها. Number C, it is found in the backbones and transmit message from and to the brain. حاجة موجودة في الباك بون وبتنقل الرسائل من البرين وتوديها له في نفس الوقت. أيوة number 4 يبقى 4 هتاخد C. 4 هتاخد C اللي هي السباينال كورد، النخاع الشوكي اللي بيبقى موجود في الظهر، في سلسلة الظهر. طيب يبقى أنا كده أخدت كمان C. أوكي، وأخدت هنا number 3 وأخدت number 4. طيب number D, they are found on the sensory organs and the first to sense the surrounding environment. موجودين في الأعضاء الحسية، ويعتبروا أول حاجة بتتأثر بالبيئة الحوالية. تبقى مين؟ أيوة sensory receptors. يبقى number 1 هتاخد number D. 1D. طيب number E, they receive information from the sensory receptors. بتستقبل المعلومات من السنسوري receptors. مين اللي بياخد المعلومات من السنسوري receptors؟ أيوة number 2 اللي هي النيرفز الأعصاب. أوكي، مهم أوي الكلام ده يا ولاد، مهم أوي الكلام ده علشان نبقى عارفين وظيفة كل حاجة ومنتلخبطش فيها. أوكي، طيب نشوف بقى بعد كده both right and wrong. Number 1, the sensory receptors in the eyes receive the sound produced by a radio and send it to the brain. الsensory organs اوكي يا سوري receptors يعني الأجزاء اللي موجودة في الأورجنز اللي بتحس بيها زي الآيس كده، بتستقبل الصوت الناتج من الراديو وبتبعتها للبرين. طبعا بدم يبقى مش هستخدم sound، يبقى wrong. Number 2, animals that are active during the daytime
are called the nocturnal animal. daytime يعني إيه؟ daytime يعني الصبح، طبعا هما بيبقوا at night، تبقى wrong. Number 3. Some animals prefer hunting during the night than hunting during the day. بعض الانيمالز بتحتاج إن هي أو بتفضل تصطاد بالليل عن الصبح. صح، دي right. Number 4. Some animals have abilities that humans don't have, and these abilities are called supersensory adaptations. يعني بعض الانيمالز بيبقى عندها قدرات مش موجودة في الإنسان، وفي نفس الوقت الابيليتيز دي أو القدرات دي بنسميها supersensory adaptation. طبعا هتبقى right، الكلام ده صح. Number 5. The owl depends on the echo to determine the location of prey within the grass or beneath the snow. الأول، هل الأول ليه علاقة بالإيكولوكيشن؟ طبعا wrong، ده بيبقى البات. Number 6. A bat makes sound that hit insects and then bounce back to eat. Thus, the bat can locate them. البات بيبعت صوت، بيعمل صوت، الصوت ده بيخبط في الحشرة اللي قدامه وبعد كده بيرجع تاني bounce، يعني بيحصل له ايه؟ بينعكس تاني ليه هو، وبيقدر عن طريق كده ان هو يحدد مكانها. طبعا it's right. 7. A snake has the ability to sense the cold bodies of prey using a special part of its face. إن السنيك بيعتمد على حاسة على الإحساس بالأجسام الباردة، خلي بالي الكولد بتاعة البري، وبيستخدم أجزاء خاصة في الفيس بتاعه. طبعا هي مش كولد، هي بتبقى heat أو hot، عشان كده تبقى wrong. أوكي، طيب شوف بقيت الإيه. Number 8. The special cord is the main control center of the body, which carries message from and to the brain. الspinal cord يعتبر المين كنترول سيستم. طبعا من أول الجملة كده هتبقى إيه؟ wrong، لأن المين كنترول سيستم هو البرين، يبقى دي كده إيه؟ wrong. أوكي، بعد كده عندي the heart. 9. The heart and eyes are connected to the brain through blood vessels that transmit information in the form of electrical impulses. طبعا الهارت ده متوصل والعين متوصلين بالبرين وعن طريق البلاد فيزلز. طبعا wrong، احنا هنا بنتكلم عن النيرفس سيستم، ما جبناش سيرة البلاد فيزل. Number 10. The tongue is the sensory organ responsible for taste, which sends message to the brain to process and therefore identifying the food type. طبعا right، بيقول لي هنا إن التانج ده بيبقى فيه sensory أو يعتبر من السنسوري organ المسؤول عن حاسة التيست، الطعم، وإن هو بيبعت مسج، المسج دي بتوصل للبرين وبعدين البرين ده بيعملها بروسيس، يعني بيتعرف عليها أو بيعالجها وبعد كده هو بتوصل إن هو يتعرف على نوع الأكل ده. طبعا right. 11. The sensory receptors in the nose are responsible for touching.
هل النوز هي المسؤولة عن التاتشنج؟ طبعا wrong. اوكي، طيب بعد كده هنبدأ بقى نحل في السؤال اللي بعده. scientific term. Number 1, a group of different animals that look for their prey at night. مجموعة من الانيمالز اوكي بتبحث عن البريز بتاعتها at night. يبقى اسمها ايه؟ سميناها ايه كلهم كده على بعض؟ انا مش عايزة example. محدش هنا يقول لي بات اول مش عارف ايه، لا انا مش عايزة example، انا عايزة اسم الجروب دي كلها اسمها ايه؟ ايوه nocturnal animals. نكتب بقى الإجابة كده nocturnal animals. Number 2, a reptile that can sense the body heat of its prey at night using a special part of its face. طبعا مين؟ أيوة السنيك. snake. Okay. Number 3, a property by which a bat can locate its prey insects through the sound reflected from them. ايه تعتبر ايه بقى؟ بنسميها ايه؟ هو بيعتمد على انهي خاصية علشان يلاقي البريز بتاعته؟ ايوه بيعتمد على echolocation. كلنا نكتب كده مع بعض echolocation. اوكي كتبنا echolocation. طيب Number 4, an animal that can turn its head backwards and has a bowl-shaped face and large eyes. طبعا كلنا عرفناه. مين؟ الأول. اوكي طيب Number 5, a system that control all the body functions and the nerves are one of its parts. ايه هو اسم السيستم؟ احنا ما خدناش غير سيستم واحد في الدرس ده كان اسمه ايه؟ nervous system. حتى كلمة system و nervous اهي يبقى اسمها nervous system. Okay, Number 6, the organ responsible for processing information transmitted to it and then send message to the sensory organs. أنهي organ؟ برافو brain هو المسؤول عن البروسيسنج brain. Number 7, an organ composed of a group of nerves located in the backbone and sends message from and to the brain. أنهي organ بيبقى موجود في الباك بون؟ اسمه ايه؟ كلنا عرفناه طبعا، وكمان مسؤول ان هو ياخد المسج يوديها للبرين وياخد المسج من البرين يوديها للبارتس of the body. طبعا كلنا عرفناه اسمه ايه؟ spinal cord. اوكي طيب Number 8, they include the eyes, nose, ears, tongue, and skin, and they receive information from the surrounding and send it to the brain. هما يعني بيبقوا شاملين الايز والنوز والايرز والتونج والسكن، وبيبعتوا او بيستقبلوا الانفورميشن من السراوندينج ويبعتوها للبرين. هي مين بالظبط كده؟ ايوه اسمهم ايه بقى؟
نشيل كل بقى اللي احنا حليناه ده الأول كده عشان نفضي الدنيا شوية. اسمها ايه بالظبط؟ sense organs. sense organs. اوكي نكتبها كده مع بعض. sense organs. 9. a type of nerves in the sensory organs that is responsible for receiving information from the environment. نوع من أنواع الأعصاب موجودة في الأورجنز، الأعضاء الحسية، مسؤولة عن إنها تستقبل المعلومات من البيئة. يعني تستقبل مثلا جو حر، جو برد، في ريحة، في نور. تبقى أنهي واحدة؟ أيوة sensory receptors. sensory receptors. sensory receptors. اوكي تمام. طيب نشوف بقى بعد كده. عندي سؤال complete. number 5. the following complete the following sentence. complete the following sentence. number 1. to determine places of prey at night, snakes rely on their abilities to sense what produced by the prey's bodies, whereas bats locate their prey using what property. سؤال طويل قوي كده، هنترجمه جزء جزء. هنا بيقول لي علشان أحدد المكان بتاع البريز بالليل، السنيك بيعتمد على إيه؟ الهيت. بيعتمد على الهيت. أوكي؟ لكن البات بيعتمد على إيه؟ البات أيوه بالظبط إيكو لوكيشن. إيكو لوكيشن. أوكي؟ طيب بعد كده number 2. echolocation property is used by what and what animals to locate the prey. مين اللي بيستخدم الايكولوكيشن؟ انهي animals؟ هما احنا قلنا 2، البات والايه والدولفين. يبقى نكتب كده bats ودولفين. اوكي bats ودولفين. number 3. bats use the echo to find their prey that is considered as an example of what adaptation. طبعا ده يعتبر أنهي adaptation؟ طبعا structure adaptation. structure adaptation. أي حاجة في الجسم تبقى structure adaptation. owls can detect the places of the prey by using the super senses of what and what. الأول بتعتمد على الإيه؟ أيوة على الهيرينج والسايت. hearing والسايت. اوكي معلش طبعا انا بكتب بالطريقه دي لان مبقاش عندي ايه مكان اكتب فيه، فاعذروني بقى. اوكي نمسح بقى الحاجات دي عشان شكل البيج ما تبقاش ملخبطه كده. خلاص دول كتبناهم. اوكي طيب number 5. number 5. an owl can see everything by turning what in all directions, whereas a chameleon
can see everywhere by moving its what in opposite direction. الأول بتحرك إيه في كل الاتجاهات؟ الهيد. هيد يبقى نكتب هنا هيد. لكن الكاميليونز، فاكرين الكاميليونز كانت بتتحرك إيه في اتجاهين مختلفين؟ أيوه بالظبط كده، الآيز. eyes. Number 6. A brain is connected to a group of nerves that passes through the backbone that is known as what؟ البرين متصل بمجموعة من النيرفز موجودة في الباك بون، بنسميها ايه؟ ايه اللي موجود في الباك بون؟ بالظبط كده spinal cord. spinal cord. Okay. Number 7. Information is transmitted from the sensory organs to the brain in the form of what through what؟ الانفورميشن بتتنقل من السنسوري organs بتروح للبرين على شكل ايه ومن خلال ايه؟ طبعا على شكل electrical impulses. electrical impulses كلنا بقى نكتب كده electrical impulses، وبتروح through the nerves. through the nerves. Okay. Number 8. If you saw a cat, you have received this information through the sensory receptors in your what? And then the nervous sends a signal to your what؟ لو انت شفت قطة، معنى كده ان انت استقبلت المعلومة دي عن طريق انهي organs؟ عن طريق طبعا الاي. يبقى نكتب هنا ايه؟ I. And then the nervous sends a signal to your هتبعت بقى مسج لمين؟ تقول له انا شفت القطة دي. البرين. البرين. تمام؟ طيب تعالوا بقى كده حبايبي نكمل بقية الأسئلة بتاعتنا. نكمل بقى، احنا دلوقتي في بيج عندي هنا number 6. correct the underline words. correct the underline words. اوكي. طيب تعالوا هنا كده نشوف correct هنا بيقول لي ايه. طبعا احنا هنا في page 55. Number 1. Some animals hunt at night because the number of prey is few and the weather is cool. طبعا كلمة few هتبقى wrong، وهنكتب بدلها كلمة ايه؟ large. large. العدد بتاع البريز بيبقى كتير، فبيخرج الانيمال ان هو يصطاد في الوقت ده علشان يلاقي اكل كتير ليه. Number 2. Tongue is a sensory organ that is responsible for smelling sour lemon. التونج هو العضو المسؤول عن السميلينج بتاع الايه، الطعم اللاذع بتاع الليمون. طبعا شوف انا بقول طعم يبقى هو مش سميلينج، هي تيست. تيست. نكتب كده كلمة تيست. Number 3. The spinal cord passes through the mouth. هل السبانيال كورد بيبقى في الماوس؟ طبعا هو بيبقى فين؟ يلا يا شاطرين، بيبقى فين؟ ايوه في الباك بون. بس هنمسح الكلام ده الاول كده علشان يبقى عندي مساحة اكتب فيها. بيبقى موجود فين؟ باك بون. اوكي.
Number 4. When a bat sends a sound against a wall, it returns to it. This phenomena is called camouflage. طبعا camouflage غلط. البات بيعتمد على phenomena بنسميها ايه؟ ايوه برافو عليكم. ecosystem. sorry ecolocation. اسف ecolocation. ecolocation. اوكي طيب. Number 5. The sensory receptors are the last part that receive information from the surrounding environment. طبعا هي مش last، هي ايه؟ عكس last تبقى ايه؟ first. بس نمسح الكلام ده كده ونكتب كلمة first. اوكي يبقى هنا هنكتب كلمة first. Okay, number 6. The way through which a snake senses its prey is similar to the way that an owl senses its prey. تبقى ايه؟ similar يعني متشابه، هي مش زيها، هي بتبقى ايه؟ differ يعني differ from يعني مختلفة. differ from. okay. Number 7. The organ that is responsible for receiving, processing and responding to information is the heart. طبعا مش الهارت، هو مين؟ بالظبط كده البرين. Number 8. The sense of eyesight of owls is weaker than that in bats. هل حاسة النظر أو البصر عند الأولز بتبقى أضعف من البات؟ لا طبعا دي بتبقى أقوى، بتبقى stronger. نكتب stronger. طيب بعد كده عندي سؤال give reason. Number 7. give reason for يعني قول الأسباب للأسئلة اللي جاية. Number 1. Animals that live in hot regions become active at night. ليه الأنيمال اللي بتعيش في الأماكن الحارة بتبقى نشيطة بالليل؟ طبعا عشان بالليل بتبقى الدنيا ايه؟ cool. يبقى أقول كده becomes it's cool at night. because it's cool at night. اوكي نكتب تاني because it's cool at night. دي إجابة سهلة وبسيطة نقدر كلنا نقولها. طيب number 2. Snakes have a part in their faces that have a super ability to sense heat. ليه السنيك بيبقى عنده جزء من وشه، الفيس بتاعه وجهه، بيبقى عنده قدرة خارقة أو قدرة كبيرة على إنه يحس بالهيت، علشان طبعا هو يقدر يعمل إيه؟ to locate the prey at night. to locate the prey at night. لأنه ممكن يحدد لي البريز فين بالليل. دي أسهل طريقة ممكن إن احنا نجاوب بيها الجيف ريزن. اوكي. Number 3. Owls have bowl-shaped face. ليه الأول بيبقى ليها الفيس بتاعها الشكل ده؟ عشان الفيس ده بيعمل ايه؟ it's help to detect okay
and amplify and direct distant sounds. بيقدر ان هو يساعدها ان هي بتحدد الايه، معلش الصوت، لان هي بيساعدها ان هي تقدر تحدد الايه وتكبر الصوت اللي بيجي من على مسافات بعيدة. نمبر احنا وصلنا لغاية نمبر ايه؟ نمبر 4. All the sensory organs are connected to the brain through nerves. لكل معظم الsensory organs بتبقى متوصلة بالبرين عن طريق النيرفز، لأن النيرفز بتبقى carry message from the sensory organs to the brain and from the brain to the responding organs. نقول تاني كده. Because nerves carry messages، بتبقى شايلة المسج من السنسوري organs الأعضاء الحسية to the brain، وبعد ما توصل للبرين تاخده بقى from the brain to the responding organ اللي هي الأعضاء المسؤولة عن الاستجابة للحاسة ديت. Number 5. Snakes can find food at night although they can't see well in the dark. السنيك ممكن ان هو يلاقي الاكل بتاعه بالليل بالرغم ان هو ما بيشوفش كويس بالليل. هنقول ايه بقى؟ because snake has the ability to sense the heat of prey's body. بيحس بالهيت اللي ناتجة من البريز body by using a special part of its special part in its face. special part in its face. طيب. Number 6. Although animals hiding within grass or beneath the snow and make quiet movement, owls can find them. بالرغم إن بعض الأنيمالز بتستخبى وسط الزرع وتحت التلج، ولما تيجي تحرك حركات بطيئة جدا وهادية جدا يعني من غير صوت يعني، لكن بالرغم من كده إن الأولز بيقدر إن هو يعملها كاتش، يمسكها وياكلها. ليه بقى؟ عشان الأولز عنده إيه؟ هنقوله كده owls have super sense of hearing. super sense of hearing. بس دي الإجابة. خلاص because owls have super sense of hearing. طبعا أنا بختصر لكم الإجابة وبديكوا بطريقة سهلة علشان الكل يقدر يجاوب ويجيب ريزة. بعد كده question number 8. what happens if number 1. a snake is injured in its face in the part that senses the heat. لو السنيك اتجرح في الجزء المسؤول عن ان هو يحس بالهيت بتاع البريز، هيحصل ايه؟ طبعا it can sense the heat of its prey's body at night so it can't hunt at night. نقول تاني كده، مش هيقدر ان هو يحس بالهيت اللي خارجة من البادي بتاعت البريز بالليل، علشان كده مش هيقدر ان هو يصطاد حاجة بالليل. يبقى it can't hunt at night. نشوف كده بقية الأسئلة page 56. نروح لبيج 56. تعالوا بقى نشوف question number 2 في what happened. Bats lose the ability to hear by using echolocation property. لو البات ما قدرش ان هو يحدد الايه المكان بتاع البريز عن طريق الايكولوكيشن، هيحصل ايه؟ Yes, they can't hunt at night. They can't hunt at night. مش هيقدروا يصطادوا بالليل. Number 3. Owls can turn their heads in all directions. لو الأولز ما تقدرش إن هي تحرك الهيد بتاعها راسها في كل الاتجاهات، إيه اللي هيحصل؟
Yes, they can search for praise. They can't search for praise everywhere but in one direction only. مش هتقدر إن هي تبحث عن البريز في كل الاتجاهات، لكن هتبحث عنه في direction واحد بس. طيب بعد كده number 4. The sensory receptors in an owl's ears are weak. الsensory receptors بتاعت الأولز بتبقى ضعيفة. هيحصل ايه؟ yes مش هتقدر ان هي تسمع البريز وتصطادها، يبقى برضو it can't hear the breeze so it can't hunt at night. مش هتقدر ان هي تصطاد بالليل. طيب بعد كده بيقول لي read the paragraph then correct the underlined words. The bubble-shaped faces of owls and the fur on their heads are considered a behavior adaptation that helps them detect and amplify distant sound. In addition, the ability of owls to turn their eyes in all directions is also a behavior adaptation that helps them search for praise. طيب تعالوا كده نشوف. بيقول لي الشكل بتاع الفيس بتاع الأولز والفير اللي على الهيد. هي عندها فير على الهيد؟ طبعا عندها ايه؟ feathers. يبقى نشيل كلمة فير ونحط بدلها feathers. طيب are considered as a behavior adaptation. طبعا احنا قلنا قبل كده اي حاجة في الجسم بتبقى ايه؟ structure adaptation. طيب بعد كده the ability of owls to turn their eyes. هي بتحرك عينيها؟ لا، هي بتحرك ايه؟ الheads their heads. okay also a behavior. طبعا يبقى ايه؟ ايوه شاطرين structure. 10. Look at the opposite figure then answer the questions below. يعني كلنا كده هنيجي عند الفيجر اللي قدامنا ده كده وأبص عليه. فيجر يعني الشكل اللي قدامي، وأبص عليه وبعد كده أعمل complete أو أجاوب الأسئلة اللي قدامي. What does the figure represent؟ الفيجر اللي قدامي ده بيمثل إيه؟ الشكل بتاع إيه؟ ده اسمه إيه بقى؟ أيوة شاطرين nervous system. يبقى ده الشكل بتاع nervous system الموجود في الهيومن. طيب label the figure. يعني ايه label؟ يعني هكتب الأسامي بتاعت كل حاجة اللي هو معلم لي عليها. يعني كاتب لي هو زي ما احنا شايفين كده number 1 و 2 و 3. هشوف 1 مشاور على أنهي جزء واكتب اسمه. 2 برضو نفس الكلام، دي كلمة label. number 1 مشاور على مين؟ على البرين. نكتب كلمة brain جنب كلمة 1. number 2 مشاور على الجزء اللي في النص ده. شايفينه الجزء اللي في النص ده؟ الجزء اللي في النص ده اسمه ايه؟ ايوه spinal cord. number 3 مشاور على ايه بقى؟ number 3 بصوا كده الحاجات اللي طالعة دي كده اهو كده من هنا كده، دي اسمها ايه؟ ايوه هنكتب هنا بقى في الحتة دي كده هكتب ايه؟ ايوه هكتب ايه؟ هكتب nervous. اوكي طيب اجي بعد كده بيقول لي ايه؟ complete. number 1 بيقول لي number A is found inside the backbone of the human body. يعني هنا هختار number من النمبرز اللي هو كاتبها لي دي 1 او اللي هم دولت 1 او 2 او 3. خلاص هختار من هنا كده من 1 او 2 او 3 وهكتب هنا الرقم بتاعهم.
فبيقول لي أنهي نمبر من دول بيكون موجود في الباك بون. طبعا نمبر 2 number 2 اللي هو السباينال كورد. طيب 2 number what represent the main control center in the human body. المين control center هيبقى number كام؟ number أيوة كلنا بنقول number 1 اللي هو البرين. مش هكتب بقى اسم برين، هو ما قاليش اكتب الاسم، هو قال لي اكتب النمبر. 3 number what spreads all around the human body parts. مين اللي بيبقى منتشر؟ spread يعني منتشر في كل الأجزاء بتاعة الجسم. طبعا number 3 اللي هي النيرفز. اوكي كده احنا وصلنا لنهاية الأسئلة بتاعتنا. اوكي بتمنى يا رب يكون الدرس بتاعنا عجبكم ويكون الشرح وافي وتكونوا فهمتوا معانا الأسئلة. بس يا ريت قبل ما نسيب الفيديو يعني نعمل سبسكرايب للقناة ونعمل شير للفيديو علشان بقية الناس تستفيد. ويا ريت كمان نعمل لايك للقناة. انتوا ما تعرفوش احنا بنتعب قد ايه في الفيديوز ديت وبتاخد مننا وقت قد ايه علشان نوصل بيها لأفضل طريقة ممكن ان هي توصل لكم معلومة بشكل بسيط وتلحقوا تراجعوا علشان الامتحانات. ويا ريت ما حدش يكسل يا ولاد ان هو يعمل الحاجات اللي احنا بنقول عليها السبسكرايب والشير واللايك، لان دي بتدعم القناة وبتخليني اقدر ان انا اعمل فيديوز كتيرة وبتشجعني كمان. بشوف كمان في الكومنتات انتوا بتحتاجوا ايه وببدأ ان انا اعمله لكم. خلاص يا ريت كلنا ما نكنسلش ما نكسلش ان احنا نعمل الشير والسبسكرايب. وربنا يا رب يوفقكم كلكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.